اسمي علي محمد الحمد، من سكان أنيسة. عمري 22 سنة، متزوج. إيه. على أيام الدواعش يعني وضعي بنوب بعيش كان. أول دور الدواعش قسموا أبويا. إيه، وصار يتيم ملعب. إيه، وبعد فترة أخوي طلع من هنا، يعني تقريبا بال2015 بين الشهر السابع والثامن. راح عن مناطق الحزب، وأنا ظليت هنا أنا ووالدتي وأختي صغيرة. إيه، ما بي نهارين ثلاث إجوا مشالوني الدواعش من بيتي. إيه، جابوني هنا على الملعب الأسود، انسجنت. ايش قد كان التاريخ الوقت؟ تقريبا بال2015، شتوية من الشهر السابع للثامن. إيه. شنو كانت التهمة يعني؟ تهم انه عميل للحزب، انه جاء تواصل مع اخوي. قالوا انه راح صار قائد مع الحزب، وانا جاء تواصل معه انه اعطيه اخبار شنو بيه هين مناطق للدواعش مغرات ليهم. انت هذا المكان كنت تعرفه قبل انه سجن، ولا وقت جابوك هنا تعرفت انه الملعب الاسود سجن؟ لا. معروف انه ملعب الاسود سجن للدواعش، يعني اللي وصلوا ما راح يطلع، يعني اللي يجي هنا يعني خلاص ما راح يطلع بنور. احكي لنا التفاصيل وقت جابوك هنا، من اي باب فوتوك، ايش قد كان عدد العناصر اللي كانوا معاك، شنو السيارة اللي جابتك، وين صفت، وشلون نزلوك، كنت مطمش او كنت تشوف؟ طبعا كنت مطمش. اول ما وصلوا الحارة فورا طمشوني، زتوني بالبيكام من ورا. جو بيكام طمشوني فورا، زتوني من ورا، جابوني من الباب تقريبا يمكن الامامي. اول ما وصلت الباب ضربوني على الدرج، قمت داخل على الدرج، خذوني على التحقيق. اللي يحقق معي مصري بلهجة مصرية. مين اللي كان مستلم السجن وقتها؟ مين كان الأمير اللي مستلم السجن؟ ومين السجانين؟ بالنسبة هاي الشيء ما أعرف، بس اللي كان يحقق معي أكثر شيء مصري، اللي ياخذني يطالعني مصري. يعني ما كنت تسمع منهم إنه مين الأمير اللي مستلم السجن؟ لا، ما كنت أعرف هالشيء هذا، بس إنه كان أكثر شيء ياخذني ورجعني مصري. شقد تقريبا عدد العناصر اللي كانوا موجودين بهالمكان هذا؟ تقريبا كثار. وقت صارت الضربة، يعني وقت انضرب السجن تقريبا كثار، يعني كلهم كانوا لابسين أقنعة وهذا، يعني اللي شفتهم شي 20-30 واحد. أيوة، وقت صار ضربة كلهم طلعوا من برا، وظلهم بس المساجين. انضرب المهجر الكبير بي، وكل المساجين يعني تقريبا بي شي 30-40 واحد. انضرب هذا المهجر الكبير للسجناء. فتحت البواب، احنا كنا بيه وقع الباب. وطلعنا، احنا صرنا بالصالون. على الضربة الثانية فورا انهزمنا، طلعنا برا. طلع شي 5-6 كلهم لابسين بدلات برتغالية، لحقوهم الدواعش وقاموا يضربون بالشارع، ذبحوهم بالشارع، واحنا انهزمنا فورا. انا طلعت عادين على البيت، خذيت والدتي واختي وطلعنا عادين على المناطق الحزب على أنيسة. ايه، ظليت تقريبا شي 3 أو 4 أيام بالتحقيق. قام يحقق معي واحد مصري، ياخذني ورجعني، ضمن التحقيق يضربوني. اكثر شي يضربني بالبوط على راسي. الأسئلة يقول لي أنت عميل للحزب، أنت قاعد تتواصل مع أخوك، لأنه أخوي راح هو وعيلته طفش لغاد، كان هين بضرب طيران، طفش لغادي وجاي فزل من الحارة إنه أخوي طفش لغاد، وقام جابوني اللي جاي إنه أنا قاعد أتواصل مع الحزب، عميل للحزب. قد مثلا كم ساعة يجيبك على التحقيق؟ كنت تظل هين؟ كم واحد يحققون معك؟ اللي يحقق معي واحد مصري، من 1:30 للساعتين يحقق معي، تحقيق وضرب. شنو كانت بإيش كان يضربك؟ شنو الأساليب اللي كان يعذبك فيها؟ اللي يضربني أكثر شيء يعني بدين وبالبوط.
بدينه بالوضع يضربني، وأحيانا يبي عنده عصا يضربني بيها. كم مرة تقريبا حقق معك من وقت جيت لحد ما حقق معي شي 6 مرات، يعني كل النهار مثلا ايش كان يختلف كل مرة نفس التحقيق. أنت عميل للحزب، منو لك قائد، منو تعرف مناطق الحزب، أنت شنو المواقع اللي أعطيتهم إياها. عملية التحقيق شلون كانت إنه يحققون معك وأنت واقف مثلا هيك ولا يعطونك؟ لا، واقف ومكلبش وديني ورا ظهري. مكلبش وديني ورا ظهري ويحقق معي، ومطمش يعني ومكلبشني. واكثر شيء يعني ضرب، احيانا يضربني ويوقعني بالقاع ويقوم يدوس على راسي بالبوط. وقت كانوا يحققون معك كانوا يعرفون انك معلومات، مثل ما قلت معلومات سابقة، يعني جايبين عندك كل شيء معلومات، ولا ما كانوا يعرفون عنك شيء؟ ما كانوا يعرفون عني كل شيء، يعني بس عرفوا انه اخوي راح على مناطق الحزب وسووا هنا عمل للحزب. كانوا يسجلون التحقيق شيء مثلا صوت او فيديو او كنت مطمش، ما كنت تشوف؟ يعني وقت يرجعني للمنفردة الغرفة يفك 12 عني، وقت يريد يجي ياخذني يفوت لي جوي يطمشني ويرجعني. هددوك شيء مثلا بعيلتك اللي ظلت برا انه راح نأذيهم اذا ما اعترفت؟ هددوني بعيلتي، لا ما هددوني، بس انه هددوني انه راح يجيبون اخويا ويقصونه قدامي. اكثر شيء كان يهددوني باخوي، لانه اولي قسموا ابويا، لانه قال ما ظل الا انت عندك اخ واحد وراح نقص لك اياه. يعني علمنا عن المعلومات اللي تعرفها وشنو المواقع اللي اعطيتها للحزب. شنو المحقق اللي كان يحقق معك؟ المحقق مصري، اكثر واحد هو اللي حقق معي مصري. ما كان اسمه يعني ما سمعت مثلا؟ لا، كان هذا الغرفة غير المحقق؟ ما بيقول له هو، لانه انا مطمش ما اسمع الا صوته، ما بيقول له هو يحقق معي. بالنسبة لأنواع التعذيب، شنو الأدوات اللي كانوا بيستخدمونها للتعذيب؟ يعني إنه أكيد اختلطت مع المساجين اللي برا وقت المهجع، فشنو كانت الأساليب اللي يعذبون بيها؟ أكثر شيء ياخذونهم مع البلندو يعلقونهم من رجلينهم ويعيفون راسه بالقاع، هذا أكثر شيء. وأحيانا بالأخضر الإبراهيمي، يعني يسمونه عندهم أخضر إبراهيمي، يضربون به أكثر شيء. خلال فترة وجودك بالسجن هنا شفت شيء نسوان مسجونات أو سمعت صوتك كانوا شفت مرة. أنا شفت مرة هنا وشلتها بيدي. يعني واحد من ربعي حطيناها، كانت مسجونة بالمهجع الكبير بين السجناء، كانت مسجونة بقفص. وحتى صياغة وقت ضربة الطيارة جينا نركض لجاي وشفنا المرة وشلناها ببطانية حطيناها بالمهجع بالصالون، وصوت لحد الآن بذني، يعني مستحيل إنه يروح الصوت. يعني أول مرة أشوف فيه شيء. ما أعرف، ما سمعت إلا صوته والصياحة، هذا اللي سمعته. شنو مثلا وقت التعذيب كانوا يشتمونك يسبونك مثلا يقولون كلام مسيء او لا، انه بس يا كافر يا هيك انت ابن الخنزير هيك، ابوك مرتد بالكلام هذا. شنو قصة ابوك؟ ليش قصة؟ ابوي ساعد نسوان 2 و4 أولاد أطفال أيام تحرير الرفاق الحزب، أيام لجم على أنيسة ساعدهم، طالهم من أنيسة وبابن عمه فزد عليه وخذوا وقصوا، جابوه هنا طبعا زاد على الملعب الأسود. وين كان المكان؟ شفت مثلا إصدار وقت قصوه؟ لا، بس إنه جابوا إثباتاته إنه قصيناه. اسمه الوالد اسمه محمد جاسم الحمد. شنو الصوت اللي كنت تسمعه مثلا بهالمكان؟ شنو الصوت اللي كان مخيم على هالمكان؟
أكثر شيء إنه وقت سمعت الصوت، وقت يعني اللي هذا يعني مستحيل إني أنسى صوت المرة. وقت انضرب المهجع الكبير بشاب، أتوقع كان مع أبوه مسجون، انضرب وقام يصيح إنه تعالوا ساعدوا أبوه يعني. قبل مثلا القصف هاي بشكل عام بالأيام العادية مو بيوم القصف، شنو الصوت اللي كان مخيم على المكان هذا؟ يعني شنو الأصوات اللي كنتوا بتسمعونها؟ مثلا هدوء كان المكان أو صوت الصياح أو صوت الصياح، صوت تعذيب، صوت تعذيب، صوت الصياح، صوت يعني بي شباب أكثر شيء يأخذون مع التعذيب صوت صياحهم. أنا هيك كنت بالمنفردة هاي ظليت 5 أيام. يعني وقت ياخذوني من التحقيق للمنفردة مكلبشين يرفعون يدين لي فوق ويظل يضربني على راسي. هاي المنفردة ظليت فيها 5 أيام. بعد 5 أيام جابونا هنا، هاي ضمنها بها حمامات، يعني هنا أكلنا وشربنا يجيبونا هنا على الغرفة هاي. احكي لنا عن تجربتك السجن هنا بالمنفردة، شلون انه ظليت لحالك مثلا، شلون كنت تقضي وقتك بهالمكان هذا؟ كنت تخاف، كنت تظل مرعوب، شعورك شنو كان؟ يعني شعوري رعب، يعني الواحد يعني يتمنى انه يموت احسن ما يظل بيها، يعني من الصياح ومن الخوف. ظليت 5 أيام، يعني شفت يعني بحياتي شيء ماني شايفه. ظليت هنا 5 أيام، أكثر شيء خلوني واقف، يعني بالقاع ما يخلوني أقعد. اللي مسجون بالمنفردة ممنوع يسولف بنوب، يعني بس خلاص طلعت من المنفردة فت هنا تسولف معاهم، يعني ما تختلط معاه زيادة أو تحكي له. يعني ما كنت أتوقع إنه خاف معانا حدا اليوم أو شيء، ما كنا نقدر نسولف شيء. شنو أغلب التهم اللي داخلين بيها السجناء اللي كانوا معك بالغرفة؟ يعني أكيد حكيتوا من بعضكم إنه أنت بإيش جاي، أنت شنو تهمتك؟ هنا اللي كان معنا بالغرفة متهم عميل التحالف، واحد كافر، واحد تاجر دخان، يعني بواحد جاي من مناطق النظام اللي جايبينه اللي جاي. كان في شاشات عرض بالغرفة يعرضون الإصدارات؟ لا هنا ما جابونا هنا ولا شفنا شاشات. كتبتم شيء مثلا المساجين أو أنت ذكريات على الحائط أسماءكم وكذا؟ أنا ما كنت أقدر أكتب شيء أو أسولف شيء، بس الشباب الغيري ما أعرف إذا كاتبين ولا شيء، ما أعرف. تعرف حتى مثلا من المساجين أو أصدقائك الناس اللي عرفتهم هنا مات مثلا أو تعرض مات من التعذيب؟ لا هنا لأنه أنا ما طلعت لبرا. هنا الربع اللي انسجنوا معي طلعوا نهزموا معنا. هنا اللي انسجنوا معي 3 هذول جابوهم معي من الحارة انهزموا. ولا الشاب عبد الله طلع خذوه ما أعرف لوين، ما رجعوا عليه عندنا، إنه هذا قال أنا محكوم أتوقع قصاص، وخذوه ما رجعوه. بالنسبة للسجانين، السجان اللي كان يجيكم على الغرفة هنا هو نفسه السجان المشرف على المنفردات ولا غيره الشخص؟ ما أعرف، لأنه يجي لي عندنا مقنع ولا يسولف ولا بس يأشر علينا بالتأشير، بس يريد واحد منا يأشرنا نجي لي عنده، ولا يسولفنا مقنع. مية إيه بيه مية، بس يعني إنه التواليت على طول يعني وسخ وطايف هيك، يعني ضمن هذا ما نقدر إنه نصيح لهم أو نسولفهم إنه تعالوا هيك، يعني مسجونين ما نقدر نسولف. يعني وقت يجي ليادنا هذا المقنع يعني نوقف على حيلنا، ما نقدر نسولف شيء. جابي جو مثلا حاطيكم أدوات نظافة إنه صابونة أو ليفة أو مو حاطينا غير الصابونة بس، إنه غير شيء مو حاطينا. كانوا حاطينا بطانيات بلقى وبيس فنجة واحدة، وكل سجين له بطانية. أحيانا يجيبون يعني يجتون معنا مساجين كل 2 ينامون ببطانية.
شنو كانوا يجيبوا لكم أكل؟ شنو نوعية الأكل اللي كانوا يجيبونه؟ كان مثلا إنه منتظم مثلا يجيبوا لكم 3 وجبات بالنهار أو وجبتين أقل أكثر؟ لا، يجيبون رز، يظل عندنا تقريبا للظهر. يجيبون بالنهار 3 وجبات. يظل عندنا رز من الساعة 8 الصبح تقريبا الساعة 12، ويردوا يجيبون من 12 4 يجيبون برغل، من 4 12 بالليل يظل أحيانا يظل عندنا ثاني من نهار الصبح يجيبون رز، يعني أكثر شيء رز، حتى فطورنا أحيانا رز. شلون كنتم تقضون وقتكم بهالغرفة؟ شلون كنتم تضيعون وقت؟ يعني كله خوف ورعب. أدري، بس شلون كنت مثلا تسلي حالك بهالغرفة هاي؟ شنو كنت تسوي تضيع وقتك؟ يعني أكثر شيء نقوم نصلي وندعي، يعني مشان بلشي يعني تفرج علينا، يا نطلع يا نخلص من كان في أمراض منتشرة بالسجن مثل الجرب، قمل، الزهايمر؟ كان هنا يعني بي السجناء مطولين، يعني كان ما الجرب ما ياكل، يعني البطانية ما ياخذونها، ظل إذا يجي 10 15 واحد ينام بيها عادي. كان في عناية طبية مثلا إذا واحد منكم مرض كانوا يجيبوا له أدوية، أو مثلا هذول اللي مصابين بالجرب ما كانوا يجيبوا لهم أدوية أو شيء؟ إيه، يعني اللي يمرض يجيبوا له أدوية، يجيبوا له ضمن السجن، يجيبوا له أدوية يعطونه. يعني طبعا ما يعطونه بيدهم، يعطونه يا ياكلها يشربها، يا حبي يا يكون إذا مرضوا ابنه ياخذونه يطالونه ويرجعونه. شلون كانت علاقتكم بين بعضكم انتم والمساجين؟ ما كانوا يخلونا نختلط مزبوط، يعني اللي يختلط مزبوط يا ياخذونه يقتلونه ويعذبونه. يعني أنا شافني أكثر من 2 3 يعني أختلط، يعني شتلت منهم، يعني يا يرجعوني على المنفردة. حسب معلوماتك كان في زيارات مثلا بالسجن هنا كانوا يخلون حدا يجي يشوف ابنه أو يزوره أو يجيب له؟ لا، ما كانوا يخلون ولا واحد يشوف هذا. والسجان شلون كانت معاملته معكم؟ شلون كانت طبيعة العلاقة بينكم وبينه؟ السجان يعني ما سوالف ما قاعد يسولف لأنه مقنع، يعني بالتأشير بس يشوف حدا يعني يكون هيك مختلط يأشر له، يفوتوا إياه على المنفردة يا ياخذوا على التحقيق، يقتلوا يضربوا يا يرجعوا، مشان ثاني مرة ما يختلط، ما يسولف ولا كلمة. شلون كان يطلعكم من المنفردة؟ أنا كنت مسجون بالمنفردة هاي، يعني وقت داير ظهري يفتح الباب يرجعني يسحبني فوتني، كنت مطمش بجمدانة، يشيل الجمدانة ويدفشني لجوا ويسكر الباب. وقت يرجعني بالتأشير يقول لي يأشر لي يدير حالك مشان يطمشني، وقت بدي يرجعني جاي يدير حالي، يأشر لي هيك أدير حالي يطمشني ويرد يرجعني. شلون كان مثلا المكان هنا التنظيف وتوزيع الأشياء على مين كان؟ إنه مثلا كان في أدوار بيناتكم إنه منظمين دور إنه اليوم عليك التنظيف أنت، اليوم عليك توزيع الأكل؟ بالنسبة لهاي الأكل يعني السجان بس يناوشنا، يعني كنا المساجين بين بعضنا متفقين خلاص اليوم الأكل أنا نجيبه، وقت بدنا نرجع نغسلها هنا، ما يعني نعطيها وسخة، نغسلها ضمن المحجة ونعطي إياها. والتنظيف؟ ما كان بي شي تنظف يعني. شو الفرق بين الحسبة والأقسام الثانية، الفروع الأمنية الثانية بداعش؟ يعني شنو الفرع اللي كان يخوف الناس أكثر شيء؟ أكثر شيء كان يخوف الملعب الأسود، هاي الأمنيين، خلاص بس سمعنا بالأمنيين
يعني المطلوب للأمنيين حتى لازم احنا ما إذا مطلوبين الأمنيين وإذا مو مطلوبين ما نعرف، يعني بس نسمع باسم الأمنيين، هذا هو أكثر شيء كان يخوف. كان بيه مثل ما نقول واسطات أو تمييز بين المساجين، إنه مثلا حدا كانوا يعاملونه أحسن من البقية؟ لا ما أبي هيك، ما شفت إنه، لأنه ما طولت هنا أكثر شيء 15 يوم، وإنه واسطات ما شفت، يعني كله تعذيب أكثر شيء. شلون توصف لنا ريحة المكان؟ شلون كانت ريحة المكان هذا؟ ريحة المكان يعني ريحة ايش؟ مثل ريحة الحمامات هي الموجودة، أكثر شيء ريحة الحمامات التويليتات. شلون طلعت من السجن آخر شيء؟ احكي بس شيء بسيط. طلعت من السجن ضربة الطيارة، لو مو ضربة الطيارة ما أطلعني، ضربة المهزة الكبير تبع السجناء المحكوم عليه بالقصاص أتوقع أو شيء، لو مو ضربة الطيارة احنا ما نطلع. ضربة أول المهجر الكبير، بعدين ضربة الباب، طلعنا احنا نتراكض بالشارع بيزاد سجناء لابسين بدلات برتغالية، أنا نزلت معي ربع 2 على البناية تغبينا بيها، كان دحها قام يرشون نهزموا من هنا، قام يرشون بالشارع ذباهم.